اول ما بديت اصور سوق الجمعة قبل 3 سنوات ونص ما كانت تقدر ولا سيدة تطب للسوق، واليوم ولله الحمد صار سوق العائلة العراقية، وخصوصا اذا اجيتوا في هذا الوقت. يا هلا، اول شيء نصلي على محمد وال محمد ونبدا جولتنا بسوق الجمعه، واذا تريد المحتوى الراقي تابع علي العراقي. شلونك ابو علي؟ على غاتل ابو حسين. احلى ميز اليوم شفته بسوق الجمعه، design ه كلش يعجبني، هذا البيت جلسه زين، حتى هنا تخلي كتاب 20. كابتشينو، هذا ميز الطعام ويا ثلاث كراسي صاج كلش راقيات، تشوفوهن ما شاء الله. شلون سعره ابو علي هذا؟ هذا 200,000. 200,000، ما شاء الله، بس حقيقة يسوى. شوف هاي الجلسة هنا تخلي كتابك، كابتشينو. ايش قد تليفونك ابو علي؟ 0770 26 35 619. اذا احتاجيت اتصلوا عليه. هذا الميز اليوم كلش عجبني، والحقيقة يعني تقريبا لنا فد ساعة ينباع لان كلش حلو صيده بصراحه. السلام عليكم. السلام شلون ورحمة الصحة؟ الله حبيبي استاذ. شنو هالجمال هذا؟ الله يحفظك. هاي غاتي، شلون صحتك؟ الله يحفظك ويعزك. هاي شلون سعرها؟ 60 استاذي. هاي ب 60,000، وهاي الاصغر بيش؟ 50. بيها جامه شوية مفطوره من هنا. معرضين كلش حلوات للامانة. زين، هاي مال هدوم؟ 25. 25. هاي اللوحات؟ على 50. على 50. هاي المكنسة؟ 25، تاخذ 125. 100 25. هاي المرجوحة؟ 125. 125. هاي عندك الزحليقه؟ 100. هاي على 100,000. زين، هاي العربة؟ 150. هاي العربانه بيش؟ 150. زين، تليفونك ايش قد؟ 0770 88 48 1 4 3. هاي القطعتين امانه لو عندي مكان بالبيت الا اخذهن، خليهن كتب طبعا، مليار بالمية خليهن للكتب. ليش اصور بيوم الخميس على الجمعة؟ حتى اشوفكم انه العوائل تجي اكثر شيء بهذا اليوم وتحديدا بهذا الوقت. هذا ال counter شلون سعره؟ 350 استاذ. بدون sink؟ بدون sink. بس طولة هاي السلة وياه؟ سله وياه. ايش قد بايش قد؟ 3 الا 4 طوله. هذا تحفه، هذا يحتاج له شوية دوشمه باليدات، بس الخشب مالته جيد. هذا على 150 الف. طبعا هو عارضيه ب 500 بس هسه اشتروه ب 400 الف. تركي كلش راقي، شوفوا التاج مالته كيف حلو نظيف. هاي الشغلات تحصلوها اذا تجون يوم الخميس العصر، للامانة انتم وعوائلكم. يعني اذا تجي انت والمدام هنا يوم الخميس العصر راح تحصل هيك شغلات بسعر مناسب. شلونك رياض؟ شلونك استاذ علي؟ شنو سعر هذا الميز؟ 125,000. زين، هذا يطبق يتزغل؟ نعم. وهو بس هيك عاشت ايدك. هاي شلون اسعارهن؟ ذاك 350 وهذا بربع. 350، 250، ذني على الفحص. هاي شلون سعرها؟ هاي 30,000. هذا النص بيش؟ 175. وهذا؟ هذا 400. 400. هذا 350. هذا 400، وهذا الجوزي بيش؟ 350 وذاك بربع. هذا 350. نعم. 10 مقاعد؟ نعم، 10. ذاك؟ بس بهاي شوف ربع. استاذ علي دوس هاي. هاي شلون سعر السماعة؟ هذا 30,000. 30,000. مبرده؟ مبرده 100. هاي هاي ب 75,000. دراما. زين، هذا الجوزي تشوفوه 10 مقاعد بيش رياض؟ 350,000. 350. ذاك النيلي؟ 250. 250، ثلاث قطع؟ نعم، سبع مقاعد. ايش قد تليفونك؟ 077 042 60177. رياض، اذا تريد المحتوى الراقي تابع علي العراقي. تشوف حلقوم يوم الخميس هنا، أنا مو بضاعة بصراحة. شوفوا ما شاء الله، اكثر شيء يجون عوائل يوم الخميس على الجمعة. هو انا دائما اسعى ان اصور لكم هذا الوقت حتى تشوفون العوائل هنا. قطع بيش؟ 250 وبمجال. 250 وبمجال. هذا بيش sink وملحق؟ 100,000. 100,000. وهنا؟ 50,000. هذا ميز تواليت، هذا الكنتور ابو التاج القديم حلو، مرتفع عن الارض حلو. شربايه، هاي نفرين، بها كوموديات اثنين. طبعا الحلو هاي الغرفة ناسكه، يعني مال البيوت، شوية مساحة الغرف صغيرة. هاي الغرفة ايش قد سعرها؟ 400 الف. ايش قد تليفونك؟ 077 2 3 7 0 9 1 9 4. ميز عندكم خشب صاج. إيه. كلش راقي. وياش كم كرسي؟ أربعة. اربع كراسي. أربع كراسي ميز وأربع كراسي. زين، هاي مال اسواق بيش؟ هذا ما ساق ب 50 متر. هاي وحده بيش؟ ب 30. هاي جديدة غير؟ جديدة ما مستعملة. زين، هاي السفينة مال اسواق؟ ب 300. هاي مترتين ونص؟ مترتين ونص وجهين. يعني وجهه وقفه ب 300. اي وجهين اي. إيه. هاي الكراسي بيش؟ لأن على 15. على 15. إيه. تعال لي هنا أنا ابو. هاي عندكم ابو كاظم كاونترات مال cosmetic مقابل المحطة. ايش قد تليفونك؟ 0771 545 2824. ممنوع ويا الليل. نختم جولتنا بسوق الجمعة. بالنهاية نقول اذا تريد المحتوى الراقي تابع علي العراقي.